السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات ديال موديل ديال سواء نيميريك سواء لو بيك ميكرو كونترولور. مزيان، فهاد الفيديو كما قلت في الفيديو السابق ان شاء الله غادي نهضروا على لي كاركتيرستيك ديال لي ميموار. مزيان، في الفيديو السابق حاولنا نديروا واحد النظره كل واحد وكيفاش كينظر لي ميموار. كاين اللي كيقسمها على حسب لي تيب ديالها، ولا كاين لو برانسيپ ديال ليكتور ديال لانفورماسيون دو ستوك ديال واحد لانفورماسيون، واللي كيشوفها على حسب لي ماس ولا فيتاس ديال. كاين اللي كيقسمها على ديال البيراميد ديال لي ماس ديال لي ميموار. كاين لي ماس دي ميموار دو ماس، ومن بعد فيف، ومن بعد قال لك اسيدي لي ميموار كاشي اللي كتكون في البروسيسور، ومن بعد قال لك لو ريجستر ديال لي بروسيسور هما اللي كاع تري ريش، وكتكون عندهم لا كتكون عندهم واحد لا فيتاس تري اوغمونت. مزيان، وكتكون عاوتاني ولكن لا كاباسيتي ديال لي روجيستر ماشي بحال لا كاباسيتي ديال اليو اس بي اكسيتيرا. مزيان، حيت لي روجيستر كيكونها 10 اوكتي فقط، لو ماكسيموم 10 اوكتي. مزيان، في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا على لي كاركتيرستيك ديال واحد لا ميموار. لا ميموار ديالنا كناخذوا انتي الميموار، وكما قلت لكم دابا غادي نمشيو نهضروا فقط على لي ميموار. وملي كنهضروا غادي نهضر على لي ميموار سيمي كونديكتور، دونك غادي نهضر على لي ميموار فيف ولا لي ميموار ما. مزيان، دونك هاد لي ميموار راه عندهم دي كاركتيرستيك اللي غادي نشوفوا اليوم. دونك لو بروميير كاركتيرستيك اللي هي لا فولاتيل. مزيان، كنلقاو بعض المرات كنقول لي هذه اون رام، فهي واحد لا رام اللي هي فولاتيل، و لوطخ سي اون ميموار نون فولاتيل. دونك شنو السينيفيكاسيون ديال هاد لا فولاتيل؟ اش كتعني لا فولاتيل؟ فولاتيل نون فولاتيل. دونك لا فولاتيل راه كتعلق دائما بلو كورون. دونك كنقولوا واحد لا ميموار راها فولاتيل اون فوا انت خدام في هاد لا ميموار في البي سي ديالك، خدام في هاد لا ميموار كتقرا فيها كتستوكي فيها دي زانفورماسيون اكسيتيرا، انت خدام فيها. اون فوا كنحيدو الضوء ولا اون فوا كنحيدو لاليمونطاسيون لو كورون و طونسيون، نهضروا بصفه على لاليمونطاسيون. ملي كنحيدو ليها لاليمونطاسيون توت لي زانفورماسيون اللي كانوا فيها انت فاش كنتي خدام في واحد دي زانفورماسيون داكشي كيمشي. عطيوني اكزومبل بحال جوجل كروم ولا بحال باوربوينت ولا الوورد. ناخذ الوورد، انت كطبي في واحد البروجي طخ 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 طخ، انت نسيتي ما درتي شونج اونغيستري ديال هذاك الشيء اللي كنتي كتكتب. اون فوا تقطع الضوء في الدار ولا وقع شي سيركو تقطع الضوء، واش الا عاوتاني شعلتي البي سي غادي تلقى هذوك لي زانفورماسيون؟ ما غاديش تلقاو. علاش؟ حيت انت خدام في واحد لا ميموار كتسمى اون ميموار نون فولاتيل. فهادوك انت خدام في لا رام. اون جينيرال ملي كنهضروا على لي ميموار فولاتيل كنهضروا على لي رام. مزيان، شنو هي لا ميموار فولاتيل؟ اون فوا كنحيدو كتكون خدام فيها مزيان، كتقرا فيها كتستوك فيها اكسيتيرا. اون فوا كنحيدو ليها لاليمونطاسيون، لانفورماسيون ديالنا كتمشي. مزيان، كنتي خدام في جوجل كروم اكسيتيرا كتمشي لهاد الموقع، دخلتي اليوتيوب اكسيتيرا، حليتي بزاف هذا فيه فيديو، هذا بغيتو هذا ما بغيتي اكسيتيرا. اون فوا كتحيد لاليمونطاسيون، الا بغيتي عاوتاني تشعل جوجل كروم راه ما بقيتيش غادي تلقى هادوك لي زانفورماسيون اللي كنتي خدام فيهم. مزيان، دونك خاصك عاوتاني تكتب عاوتاني في الوورد طابي عاوتاني. دونك هادشي علاش دائما خاصك دير اونغيستري. مزيان، كونترول سي. مزيان، علاش؟ حيت انت خدام في واحد لا ميموار الرام. وغادي نشوفوا علاش لي بي سي كنخدموا بزاف في لا ميموار الرام. دونك اللي عندها دي كاركتيرستيك وعندها دي كونفينيون. من بين لي كونفينيون ديالها هي هادي، اون فوا كنحيدو لاليمونطاسيون كتمشي لينا لانفورماسيون. مزيان، دونك ومن بعد غادي نهضروا على لي ميموار نون فولاتيل، هي لا كونترير ديالها. هادو سون دي ميموار كتخدم فيهم كتستوكي كتكري دي دوسي اكسيتيرا، كدير اللي بغيتي. اون فوا كتحيد كاع لاليمونطاسيون دونك لانفورماسيون، اون فوا كتشعل عاوتاني البي سي ديالك راه كتلقى هادوك لي زانفورماسيون. فهاد دوكا كنهضروا على لي ميموار مور. لي ميموار مور دونك لي روم ولا لي ميموار مور.
دونك فهاد لوكا كنهضرو على لي ميموار الذاكره الميته، سواء انت ديسك دور ديالك، سواء ديسك دور، سواء يو اس بي اكسيتيرا. اون فوا كتاخد انت كتدخل واحد اليو اس بي البي سي ديالك، كتاخد فيها دي زانفورماسيون كتكوبيهم من البيرو ديالك. واش الا تقطعات لاليمونطاسيون واش غادي ترجع تلقى هذوك لي زانفورم؟ غادي تلقاهم. علاش؟ حيت راه تستوكاو لك في لا ميموار مور. فهاد ليكزومبل في البي سي ديالنا كنخدمو بلي ديسك دور. مزيان، دابا فهمنا لا ديفيرونس ولا لا سينيفيكاسيون ديال لا فولاتي. سي كوا سينيفي اون ميموار فولاتي اي اون ميموار نون فولاتي. دونك فولاتي قلنا الا حيدنا لاليمونطاسيون كتمشي لانفورماسيون. فهاد ليكزومبل ديالها اون رام اون ميموار نون فولاتي. قلنا واخا انت خدام اكسيتيرا كتكوبي اكسيتيرا لانفورماسيون، اون فوا كنحيدو لاليمونطاسيون لانفورماسيون ديالك راها كتبقى. فهاد دوكا كنهضرو على لي ميموار نون فولاتيل. لي ميموار مور بحال خذ اليو اس بي ديالك كوبيتي ليه، خذ يو اس بي، خذ ديسك دور اكسيتيرا. بزاف ديال لي زانفورماسيون، بزاف ديال لي ميموار مور. مزيان، ومن بعد دوزيام تيب غادي نهضرو على لا كاباسيتي. غادي نهضرو على لا كاباسيتي. مزيان، هاد لا ميموار ديالك شحال فيها، شحال تقد تهز لينا من انفورماسيون. دونك كنهضرو على لي كاباسيتي. كان دي ميموار دابا كنهضرو على لي جيجا، لي اس بي 5 جيجا 6 جيجا 7 جيجا اكسيتيرا. دونك هادشي سينيفي كوا؟ دونك لا كاباسيتي ديالها. وكان بزاف ديال لي زونيتي ديال لا كاباسيتي كنقولو بلي الروجيستر. الروجيستر ما كنهضروش على واحد الروجيستر فيه جيجا ولا 3 جيجا ولا فيه ميجا. دونك فيه دي زوكتي فقط. الميموار الكارت ميموار اليو اس بي كنهضروا على لي جيجا اكسيتيرا. دونك كاين بزاف ديال لي زونيتي. لونيتي اللي هي صغيره بزاف هي لو بيت. واحد بيت فيه جوج ديال لي فالور، اما صفر اما ان. ومن بعد عندنا واحد اوكتي. دونك شحال فيه من بيت؟ فيه 8 ديال لي بيت. 8 ديال لي بيت ايكال ان اوكتي. عندنا واحد كيلو اوكتي، شحال فيه من بيت؟ فيه جوج على بيسونس 10. دونك 1024 بيت. واحد ميجا فيها جوج على بيسونس 20. دونك كل مره كنزيدو 10 على بيسونس 20 بيت. واحد جيجا شحال فيها؟ فيها جوج على بيسونس 30 بيت. مزيان، دونك كيفاش انا غادي نحسب هاد لا كاباسيتي؟ عندنا واحد لا ميموار، كيفاش انا غادي نحسب لا كاباسيتي ديالها؟ مزيان، هادشي ان شاء الله راه غادي تحتاجو. مزيان، هادي هي الميموار. هذا شنو كتسمى؟ بيس دي. مزيان، هذا بيس شاك ميموار راه عندها هاد جوج ديال لي بيس. اي ميموار كيما بغات تكون عندها واحد البيس كتسمى لي بيس دي دوني. هنا فاش كندخلوا لي دوني باش نستوكيهم في لا ميموار، وهنا مناش كنقراو لي ميموار لي زانفورماسيون ديال واحد لا ميموار ديالنا. دونك لي زانفورماسيون ولا لي دوني كيتمشاو في هاد لي بيس ديال لي دوني. وبالنسبه لا بيس ديال لادريسين الدور ديالو، حيت كنعرفوا بلي الميموار راه فيه بزاف ديال لي سيلول ميموار ولا بزاف ديال لي كاز ميموار، وكل كاز ميموار عندها واحد لادريس ديالها. باش تحل انت هاد المجر، بحال درتي هنا واحد لانفورماسيون، درتي هنا محمد، هنا درتي فيه واحد جوج ثلاثة أربعة، بغيتي تقرا هاد واحد جوج ثلاثة أربعة، بغيتي تقرا محمد. واحد جوج ثلاثة أربعة عندها لادريس ديالها هو 0000. محمد عندها لادريس 01011. ولا نديروها هادي. دونك بما ان عندنا 4 ديال لي زادريس، واحد جوج ثلاثة أربعة، دونك واحد جوج ثلاثة أربعة. بغيتي تقرا محمد خاصك تدخل في لادريس ديالك هذا باش تحل لك مباشرة هاد الباب. بغيتي تقرا واحد جوج ثلاثة خاصك تدخل في لادريس ديالك 000 باش يتحل لك هاد المجر باش تقرا فيه هاد لي زانفورماسيون. اون فوا هاد لانفورماسيون راه باش تقراهم راه كتستوكاو هنا. نشوفوا هاد محمد، دونك كتكتب، يقدر تكتب عادي تحول عاوتاني اكسيتيرا، تحولها لي بينير. دونك نعطيوها واحد المثال 0101010. دونك هادي نعطيوها اكزوم، ماشي هو محمد. مزيان، دونك ومنو كتقرا. دونك شنو غادي نعرفوا هنا؟ شنو عرفنا؟ بلي اون ميموار عندها جوج ديال لي بيس. عندها واحد لي بيس اللي هو امبورطون، ولا بيس ديال لادريس باش نسيليكسيوناش من
السيلول اللي بغينا واش كاز ميموار بغينا نقراو فيها هذيك لانفورماسيون ولا اللي بغينا نستوكي فيها لانفورماسيون، وعندنا واحد البيس ديال لي دوني. ولكن دابا كيفاش انا غادي نحسب لا كاباسيتي هاد لا ميموار ديالنا شحال فيها من لا كاباسيتي، شحال يقدر تهز لينا ديال لانفورماسيون. دونك لا غولاسيون راه سهله، دونك هي كتالي سي اللي هي سينيفيكاسيون ديال لا كاباسيتي هي ان تساوي ان في جوج على بيسونس كا. مزيان، ان شنو هي وكا شنو هي؟ كا شنو هي؟ هي لو نومبر ديال لي بيس ديال لادريس، النومبر ديال بيت ديال لادريس ديال لو بيس ديال لادريس، بيس دادريس ولا نومبر دو بيت دو بيس دادريس. شنو هو النومبر ديال لي بيت ولا النومبر ديال لي فيل؟ فهمتي؟ يقدر كاين اللي كتلقى كيقول لك بيت ولا فيل. شحال من فيل كاين عندنا في البيس ديال لادريس؟ هنا عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة، دونك كا في هاد لوكا إيكال 4. مزيان، شحال عندنا؟ وهذا لا ميم شوز، نومبر ديال لي بيت، نومبر دو بيت دو بيس دي دوني. شحال من بيت ولا شحال من فيل عندنا في البيس ديال لي دوني؟ عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية، دونك هنا 8. مزيان، دونك دابا غادي نحسبو. دونك سي إيكال كومبيان؟ إيكال 8 مضروب في جوج على بيسونس 4. دونك نحسبو دابا لا كاباسيتي ديالنا. دونك هذه هي العلاقة، كدير النومبر هنايا ديال لي بيس ديال لي دوني فوا جوج على بيسونس كومبيان النومبر ديال لي بيت ديال لادريس ديال لا نومبر دو بيس دادريس. مزيان، لو بيس دو دوني مع لي بيس ديال لادريس. دونك عندنا جوج على بيسونس 4، جوج على بيسونس 4 إيكال 16 مضروب في 8، دونك إيكال 128 بيت. 128. مزيان، هاد لينيتي ديالها شنو هي؟ اوكتا ولا بيت ولا بيت؟ بيت. علاش؟ انت هنا كتخدم بلي بيت، بيت هنا فاش خدام انت راك كتاخذ هاد لي فالور راه كتكون بيت. اي بيت نومبر، ها واحد بيت، جوج ديال لي بيت، ثلاثة بيت، 4 بيت، ومن هنا 8 ديال لي بيت، دونك بيت. مزيان، سي 128 بيت. مزيان، نزيدو هنا واحد اس على حسب لاصون. مزيان، دونك انا بغيت هاد لا كاباسيتي نحولها لوكتي. شحال فيها من اوكتي؟ ها هي القاعده، عندك واحد اوكتي ايكال 8 ديال لي بيت. دونك شنو غادي ندير؟ هاد لا فالور نقسمها على 8، واحد جوج 8 مقسوم على 8 شحال فيها؟ فيها 16. دونك هاد لا كاباسيتي ديال هاد الميموار فيها 16 اوكتي، فيها 16 اوكتي. شحال فيها من كيلو؟ دونك هاد لا فالور شحال غادي نقسموها في 10 على بويسونس 2 على بويسونس 10. دونك عندك 128 مقسوم كيكال 1024، دونك يقال 0.125 كيلو. هذه لا كاباسيتي ديالها هي 0.128 كيلو. كيلو اش؟ كيلو اوكتي. كيلو ماشي كيلو اوكتي. مزيان، كيلو. مزيان، حيدو هذه ماشي كيلو. مزيان، 1024 تقسمتها على 1024 ديال لي بيت، دونك بيت تو بيت كتمشي، دونك كتعطينا 128 كيلو. مزيان، الا بغيتي الميجا عاوتاني تقسمها على جوج على بيسونس 20، بغيتي الجيجا جوج على بيسونس 30. دابا فهمنا السينيفيكاسيون ديال لا فولاتيل شنو كتعني. دابا عرفنا السينيفيكاسيون ديال لا كاباسيتي، راه معروفه لا كاباسيتي ديال لا ميموار. ودابا عرفنا كيفاش نحسبوا هاد لا كاباسيتي ديال لي ميموار ديالنا كيغال ان مضروب في جوج على بيسونس كا شنو هي لو نومبر ديال لي بيت في البيس دادريس مضروب في لو نومبر ديال بيت في لادريس ديال لي دوني. مزيان، دابا غادي ندوزو لو تروازيام كاركتيرستيك كاركتير ديال لي ميموار في لو طون داكسي. هذا راه ديجا هضرنا عليه. لو طون داكسي اي كنهضروا على لا فيتاس، كل ما كانت لو طون داكسي صغير بزاف كل ما كانت لا فيتاس ديال لا ميموار ديالنا كبيره بزاف. دونك لا طون داكسي هي هذيك المده ملي كتكريتي اللي كتستغرقها، ولا نقولوا هكاك اللي كنستغرقها، حيت الا بغينا نستوكيو في واحد لانفورماسيون في الميموار
كتكليكي نتايا، ولا ناخذ واحد الحاجه مزيان. انت كتكتب دابا في الوورد طخ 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 طخ، بغيتي دير اونجستري. يوم فوا كدير اونجستري طخ، كتسنى واحد المده، هذاك السهم ديالك كيدور، كتسنى واحد المده عاد كيتونجسترا. دونك هذيك هي المده الزمنيه، هي كنقول لو طون داكسي، هي المده الزمنيه الكافيه باش نديرو ستوكاج، باش نستوكيو واحد لانفورماسيون في واحد لا ميموار، ولا نقراو منها مزيان. دونك نقراو منها، نحلو واحد الدوسي، نقراو منها نحلو واحد الدوسي نشوفو شنو فيه. دونك هذه هي المده الزمنيه باش دير واحد لاكسيون، سوا لير سوا اكرير دون اون ميموار مزيان. دونك هذا هو الطون داكسي. دونك من بعد عندنا الفورم ديال البيس ديال لي دوني، لا فورم ديالو البيس ديال لي دوني، سينيفيكاسيون ديال لا فورم ديالو اي شحال فيه من بيت، و توجور كيكون لا بويسونس او بويسونس ديال 2 8 16. دونك توجور جوج على بويسونس شي حاجه مزيان، جوج على بويسونس شي حاجه في البيس ديال لي دوني مزيان. ومن بعد دي بي، اشنو هو دي بي؟ لا ديفينيسيون هو لو نومبر ماكسيمال دانفورماسيون لي ou écrire dans une mémoire. هو لو نومبر ماكسيمال ديال لانفورماسيون اللي كتقرا ولا كتكتبها في واحد لا ميموار باغ سكوند، في السكوند. هذا هو لي دوبي ديالها مزيان. كل ما كانت لا فيتاس كبيره كل ما كان دوبي طالع، كل ما كانت لا فيتاس ضعيفه كل ما كان دوبي نازل. وواحد الملاحظه مزيان يلا فكرتها، على حسب لا كاباسيتي. كل ما كان لو نومبر ديال لي بيس ديال لي دوني كبير، كل ما كان كل ما كانت كبيره كتكون سي كبيره. كل ما كان لو نومبر ديال لي بيس ديال لي دوني كبير كل ما كانت لا كاباسيتي كبيره ديال لا ميموار ديالنا مزيان. دونك هذه كملاحظه يلا فكرتها. ومن بعد في الاخر لو ديرنيير كاركتيرستيك كنهضروا على لا كونسوماسيون، واش لا ميموار ديالنا كتاكل لينا الضوء ولا لا. حيت الا خدينا واحد لا ميموار ديال الاوبتيك، هذاك لا ميموار اوبتيك هي ما واش كنعطيوها لاليمونطاسيون، ما كديرش ليها لاليمونطاسيون مزيان. بحال الا خدينا اليو اس بي خصك ديرو لاليمونطاسيون. دونك في اليو اس بي ولا دوطخ ميموار باش كنكتبوا باش كنقراو دائما باش تكتب وباش تقرا خاصك واحد لاليمونطاسيون باغابوغ الاوبتيك هذيك الديسك دور لا مزيان. دونك خاصك واحد لا ليكتور بريسيز ديال اللي كتستعمل بريسيز ديال لي سي دي، ومنو كتمكن باش تقرا هذوك لانفورماسيون كي سون اونجستري في السي دي ديالك مزيان، في الدي في دي ديالك مزيان. الاخوان كنتمنى بلي دابا شرحت ولو قليل من لي كاركتيرستيك ديال لي ميموار. كاين بزاف ديال لي كاركتيرستيك، المهم نحاول نجمع لكم داكشي اللي هو معروف وداكشي بزاف اللي هو متداول في لي كاركتيرستيك واللي هو مهم في لي كاركتيرستيك ديال لي ميموار. دونك في الاول هضرنا على لا فولاتي، واش لا ميموار فولاتي ولا نون فولاتي، وعرفنا السينيفيكاسيون ديالها. ومن بعد هضرنا على كاباسيتي، ومن بعد هضرنا على شنو هضرنا على لا فورم ديال لي بيس دو دوني، ومن بعد هضرنا على الديبي وعرفنا السينيفيكاسيون ديالو. وفي الاخر ختمنا بلا لا كونسوماسيون، واش لا ميموار ديالنا كتاكل ولا ما كتاكلش على حسب كل ميموار. واش غادي نحتاجو الكتريسيتي ولا لو كورون باش نديرو اونجستري ولا باش نقراو من واحد لا ميموار ولا لا مزيان. الاخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله اللي غادي نهضروا على لي ميموار. دابا غادي نهضروا على لي ميموار سومي كوندكتور بالضبط، غادي نهضروا على لي رام لي كومبوزون ديال لي رام وشاك كومبوزون لي كاركتيرستيك ديالو، ولي ميموار مور شاك كومبوزون و لي كاركتيرستيك ديالو. الاخوان السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.